غرايب وانا حين الله كانت كاتبه يا وكانت كاتبه ويا انا ما عنديك ظهر اصبر قلبي اصبر عرفتها الله عارفها باينه ويا رايا خلو بحر يديني ولا همومهم ولا زعافهم يا انا ما عندي زهر صح شابه الاغنيه يا اخو جادور راينا راج لي مانيفيك الاغنيه اللي كيحق ربي يا اخو سيرتو شغل والكليب شفتو الكليب فتحوا لامال تاع اركاد حطوا كاميرا في اون دو ويبدا تفسير والله هذاك يصطاد لاكيطار ترافلينغ تغير الطوموبيل اركاد والله بدك ديرو في الكارغو ديالك يا هكذاك من داك تشوف دبدبات ليك كيفاش بديت فيلم هادشي بدينا العزة ممكن نقبض هذيك لابارتي كنتو تغنوا تاع راينا راي ديرها نديرها انتروداكسيون انترو هي ديجا انترو سبيسيال ديديكاس لطفي عطار غريبيه جيتار هيرو ماما سي لو سول اللي قاعد حي جلالي عمرنا مات كامل ماتوا قاعد غير هو دو فرار ياك طوميو سلميه صح سي ماشي كي داخل في جيتار هيرو مات ان بلادي سي ان دي مير غيتاريست الجيريان هادي مير جيتاريست توكور فوبلي بلي راينا راي ستي دي سالاريي فوق المديان مينيستير دو لا كولتور عندهم شهريه 35 كونسير 26 بيان سور ستي دي سالاريي ولا كولتوري لا كولتور ولا يقولها تلقى مع لا كولتور مع وليدو لا كولتور واش ولا نجيب لك هذه لا كولتور كونفيتور بديت تفكرنا نقول لك ضربتهم هذاك النهار سي بو دوك تفكرت ماتنو دوك نضربكم اليوم هكا جوغي با دو ريغري بلو طار كيفاش ليكيب لا كولتور بون معكم سامر بن سراج لو ميور وطارق مسكين صحابي في زوج و يا ما داروش لا بلاك تاع انت صاحبنا يا احنا صحابك انت ماشي صاحبنا يا هذه هي اليوم البودكاست هذايا درناه في لا ناتور جينا نديرو بيفواكيا في الصح راك شايف الكونفمون راه منا الكونفمون تاعنا هو لهيك 2 جور دو مارس 10 انفيرون 200 دونك هاد البلاصه هذه لا بريمير فوا نشوف فيها ليها انا وياك سامع الي مانيفيك هايله بزاف هايله شوف تيكس دا جو بونس كو شغل انا اللي جبتكم ليها بصح كيف هذه laisse-le dans son délire c'est rien on coupera ça au montage même sans assassinat on va le couper au montage parce qu'on a qu'à participer ça شو المونتاج قاد غير انا وياك ما كاينش ترونسبارون دونك الاخر نو بلاصه شابه البارح جينا نحن فيلم البارح بعد صبت شويه شتا شويه كنا على بالنا احنا كنا على بالنا بلي كتحسب الشتا كوليسونس دو كوز انا ديجا كي جينا شنو ميتيو على بالنا الشتا دونك شو سنينا اون وي باش نقدر نفيلمو خشي ما وحاش بعد اليوم فريمون شغل صافا كومباري الليل بصح يا خو ما كيت البرد البارح في الليل انا عباك سقطت ولا صاك دو كوشاج لقيت فيه كيفاش انا كنت راقد صاك دو كوشاج لا معلوم قلت لك شو كي ليه باك جبت معايا طونط باش ندير بيفواك يا رب لا ماشي يا خو انا شوف صاك دو كوشاج خليته بصح كنت حطو قدامي مرقدت عليه بعد في الليل جوه الزوج تاع الصباح برد كنت لابس حوايج يا اخو كنت لابس شورت يا اخو لا انا كنت لابس كل لا كنت لابس واسمه سروال انا كنت تي شيرت تريكلون على جال البيبات سي تو ما نديروش كيما امين سي با تري دونك باش الناس يعرفوا كونتكستواليزي هذا السيد هذايا هو اللي انيسياني العفسه هذه تاع البيفواك والسيد هذايا هو انيسياني تما اوتوماتيكمون انيسيانا هذا السيد انيسيا واحد تما لونتوراج ديالي واحد 12 بنادم هكذا شحال كاين نتايا شي ماتيريال كاين شكون شرا ماتيريال نيرو ثاني شرا شويه كاين نيرو جهه ثاني شويه ستيك 10 سيرو ديما 10 درت له الدوده تاع لاباش شو هكذا تما تكنيك رحنا نشرو اسمع رحنا نشرو قلت له ما يجوا معايا لديكاتلون نشري كناباش بعد خزر فيا 10 خزر فيا هذا قال لي يا خو قال لي السيمين بروشين نجي ندي وحده خسر 10 واش دار هبط الحانوت جاب 3000 دينار 4000 دينار عاود طلع جابها جا التليفون عشيه يريح معانا لقيتو جاي كناباش قال لي شريتها دوكا بعتها في الدار
لا راني نخرج نصيد. هو لا جيب معايا نخرجوا. ديك كاين اون اوكازيون قال لك شريكي قال لك الصابلات يا اخو قبل الجامع يا اخو كاين شغل سبوت بلاص سبوت تاع الدورات شريكي دورات دورات حراشيه هما سي دي بيبي بصح جينيتيكمون موديفي بواد الحراش. طوازيام والله قال لك تنشيران دورات تنشيران. لا دونك حنا كيفاش بديت لا بريمير فوا كي يا اخو كنت خدام ومن بعد بدا يحكي لي راك شايف طارق بدا يحكي لي قال لي انا ما رحت كدا قال لي انت مازال شو ما رحت لهم شو جابها لك شو عفسه اوبفيس يا اخو شغل كاع احنا كاع نديروها غير انت واش ديرها با دو تو ماشي تسمى دون عنده واحد هو كيفاش فوالا وانا كتبان لي حاجه انا واش نخرج مع الاول نجي الجرجوره هكذا هذوك عفاس تاع البيس طبيل فوالا انا هذيك واش كنت نعرف شويه تريح تاكل ساندويتش دون سو سونس قلت له تو لا جامي في شغل دون حكينا قال لي رحت انا سي اون بيرسون ne m'en parle pas d'abord je vais pas en parler c'est ma passion ماشي نيسيسيرمون لا باسيون تاع كاع الغاشي هو كي قال لي انت اللي جبت الاولى تيك جدا قال لي رحت قدامنا قلت له بصح واش درتو اكزاكتومون قال لي كيفاه تو هادي ماشي خرجه ماشي كيما انت البارح قلت لي تاغيت ولا بن عباس تاغيت بن عباس وداك تاغيت سي با صحرا بور موا باسكو يا ميو يا بير يا وين ليكسبيريونس تكون بوكو ميو هو هاك كيفاش دير الكونتاكت انا هاك كيفاش ندير سي جاتري شنو هذاك همت بالفرحه ومن بعد حاجه بيان واش صرا سي قال لي نقول لك حاجه قال لي حاب تخرج قلت له قال لي تجي معايا قلت له نجي معاك قال لي بصح لازم دير كاع واش نقول لك ما تسكسينيش قال لي من بعد نقول لك شو جاب على هذيك تاع واش يجي ليا اسمع لازم تجيب صاك دو كوشاج ساكادو وصباط هادو ثلاثه انديسبونسابل عشان نحكي هاد الحكايه انا مانيش حاب نجيبها هذيك تاع يا اخو هذيك واش لازم دير روح شري هذه انا نعطيه لك تسمى بنادم جامي دار بيفوك في حياته كيفاش بدا صح على خاطر حنا شحال صافي واحد قريب 4 وحنا نخرجوا صافي بريسك 4 ملي انيسياني لهاد العفسه دوزيام صالير ديالي يا اخو شفيت لها شيك وسلف لي دراهم عطاني دراهم قال لي شوف واش كاين نزيد لك قال لي من بعد ساحل فادي سلف دراهم كاع الغاشي شفيت لها قال لي اسمع رحنا في البيس لبنعكنون عند واحد صاحبو دخلنا اسلام ديكاتلون اسلام ديكاتلون دا جا في بنعكنون يبيع ماتريال انتيك خزر فيه واش راك صافا لاباس الحمد لله كيفاش ماتريال وانا ماني فاهم والو قال عطيني هذاك الصباط هذاك الساكادو بعد خزر فيا وهذاك الساك دو كوشاج لك قال لي شوف على جلاطاي قال لي طون عطيت له هذا خزرت فيه قلت له يا اخو ما عنديش بزاف ما يكفونيش اروح هاك جيبهم خارج من بنعكن واش ساكادو صباط في لا بعد صباط عاود وليت له صباط عاود وليت له قال لا بوينتور عفسه هكذايا ما لقيتهاش لا كولتور دونك سي سا ومن بعد خرجنا لا بريمير فوا رحنا للصدوق الصدوق هذه جايه في قبل بجايه ياك قبل بجايه او نيفو دقبو تحت بو حمزه صح لسه ولايه بجايه ولايه بجايه دوك فوالا خرجنا فاش رحنا يا تدخل دوك شعبك اسمع البريمير فوا تروح طوموبيل بيس شريك ورحنا لحقنا البلاصه هذيك كيفاش قلت له كيفاش نديرو دوكا قال لي دوك يحطونا هو واش انا قلت له يسنفك شو واحد يجي يرفدنا ولا راح الدار بعد جا مع واحد السيد راك شايف قال لي هذا هو ترونسبور تاعنا هذه هي شيك رفدنا حطنا في هذيك البلاصه اكسبيريونس يا اخو مشينا ومن بعد جينا نديرو كومبون تاعنا شغل كاين عباك هو شغل علاش كاين باراج راك شايف بعد هذيك الطريقه هذيك كانوا واحد الغاشي مريحين يا اخو افونتور عباك مانيفي مليح ريحنا بعد طاحت علينا الظلمه قال لي اصبر قال لي شوف قال لي لازم قال لي دوك شوف اذا لقينا كيفاش نبدلوا بلاصه نبدلوا بلاصه صح رحتو باش سي بريفو دات شغل بيفواكيو بيفواك افونتور شوف كي خرجنا من الطريق افونتور كان سبوت اللي رحت ليه سبوت اللي كنت دارو في راسي en fait je sais pas s'il y avait un incendie ولا ما محرقوها شويه alors que là on va aller sur l'autre versant et vu qu'il faisait déjà nuit on pouvait pas s'aventurer à le maquis du coup je me suis arrangé puis j'ai déplacé on avec tout le monde غريبه قلت لك فوالا قلت لكم بعدا سيتويان ديتراس
ومن بعد قلت لك فوالا قلت لك ومن بعد واش قال لي اصبر شو قال لي كاين واحد اللعيبه دوم كومبين من لهيه واحد النهار صباح الخير حبيبي صافا والله لاباس قلت لك ما دخلناش المامي حب يدخلنا واحد ياخذ بها في الليل ما عجب على طول واك واقع يتخايل قلت لك فوالا قلت لك كانوا عباد مريحين راك شايف هذا طارق راح ليهم قال لهم واش ليكيب انا حاب نهبطوا من جالي من هنا بصح الليل الظلمه وطريق بعيده فيه واحد 4 ولا 5 كيلومتر دو مارش وبدا تصب الشتاء شايف شوف الشمس ما هكذا صدوق هذيك البلاصه جامي رحنا لها وجوزنا بفوك نورمال اكستريم شوف كل ما نروح هو كان مال فيرا كل ما نروحوا شباب ميتيو شوفوا سمانه من قبل لحقوا تماك طومبات فريح شعبك شنو تلقى عباد يكونوا يصيدوا تماك هاربين يجوا لينا خونا ليكيب لازم تنوضوا انا طارق داخل لي 200 بالضحك راك شايف ما عليناش لقينا واحد العباد ولات السيكتور تماك عندهم كاميون هكذايا دايرين باربيكيو منا رحنا لهم ما قلنا لهمش اسكو تلحقونا قلنا لهم ليكيب كش ما خصكم رانا مكومبيين مليح كي جاو جايين ريحنا حنا خلاص ريحنا كلينا كذا احنا واش نديرو ندو معنا من داك عفايس واجدين كيما ندو حنا معنا الطون كونسير هذوك وسي جامي ما نقدروش نشعلوا النار وصدوق ناقص الحطب شويه خش فيها واسمو فيها ما شغل دي بويسون ماشي انا كيش على حساب دونك سي سا دونك واش درنا جاوزوا علينا هذوك بالكاميون واش ليكيب صافا اكو بيان ما كناش ما درناش الكومبمون تاعنا ريحنا فوق درنا لي ساكادو تكسلنا عليهم قلنا لهم اسكو تقدروا تحطونا الفوق معاكم ما قلنا لهم حنا ركبنا رمينا شوف ساكادوات راك شايف شكاير فردوات تاع الماء رميناها في الكاميون وجينا طالعين ومن بعد يقصر معنا السيد من الكاميون وصايد صب الشتاء جبنا الباش خبينا الدوزان انا مريحين لي كاوي منا ومن بعد هادي بريمي بيفواك تاعي راك شايف ومن بعد الغرقه هذاك السيد قالنا ليكيب ما نقدرش نزيد نافونسي معاه خاص نحصل معاكم كانوا هما 3 في الكاميون وركب معنا 4 لازم ما نقدرش نافونسيكم ونكو حابين قلنا ونكو رايحين قلنا هذيك بلاصه وعلى بالو بلي بعيده غدناه يا اخو ناس ملاح بزاف والله ناس ملاح كما نطلعكم انا والله غا ما نخليكم تمشوها ابي دانا حتى لتما الكاميون تاعو حصل بالريسك ما نحصل الكاميون ديالو عشان نجيبوا له الحطب هبطنا بعدا قالنا نعطيكم جاب عنده غازوز من عطانا شويه غازوز منا قالنا الكاسير ما نقدرش نعطيها لكم خاش ما كل ما نقدرش في الكاسير خاش مشينا بزاف مشيه طويله كان فيها واحد 10 كيلومتر هكذاك تما وين حطنا البوس وين حطنا السيد خاش لقينا واحد وليد سيكتور طارق بدا يقصر معاه قال له اسكو تحطنا في البلاصه الفلانيه قالوا نديكم بصح ما ندخلكمش لداخل خش بلاصه واعره ما تقدرش تدخلها بالطوموبيل تسمى نو سولمون درتو بيفوكس درتو معها روندوني روندوني فوالا دونك سيتي لا بروميير هكذا ومن بعد كيفاش تشري ماتيريال وكيفاش حنا علاش طارق يهضر مع السيد بها راح باش واش يسحق من عنده ما عباد كانوا كومبيون قدامنا انفل تحت بعد شويه مي خاطيهم شويه بان بلي خاطيهم مهما في ليكيبمون كله شويه البارح حصلوا كي صب الشتاء رحنا عاوناهم شويه عاونهم طارق وحنا لي برو خويا وي ما عليناش قلت لك سيسا انت وشنو هي الاكسبيريونس تاعك الاولى تاع بريمي انا سيتي في تيكجدا هنايا في تيكجدا ان بو بلو لوان تيكجدا مليح تيكجدا تسمى جو بون حنا في تيكجدا بصح سي البارك واش سي كوا لا هادي جورجورا فوالا تيكجدا من شالي كيما شالي لا بروميير اكسبيريونس تاعي سيتي كيما شالي و افيك انا نشفى ياخذ شفنا اللي كي بديت نخدم معاكم في الحانوت ياك عطيت لك اون ليست انا كان ما كان عندي والو يا اذا تشفى جافي با كامل كنت حاب يا اخ باسكو انت ديت الدوده كيما طارق دار لك انت ما ترونسمي الفلامبو هاك شاي لو تروك سي كو ما كان عندي والو جافي ريان واذا تشفى يا اخو بدينا نديرو لا ليست كيف يا اخو تاع سكيفو راك شايف في الحانوت في الحانوت درنا تو سكي تما رودي مونتر هو قال لي ساكادو طونط صباط و صاك دو كوشاج و شفت بلي ساشي فري هاك شايف صافي شنو هاد العفايس شغل ديرهم باسكو طون اونفي ماشي باسكو فوالا هاد العفايس ميم هاد الماتيريال شغل تشوفو كلي شغل انفستيسمون انا هكذا كنت نشوف فيها راك شايف شغل انفستيسمون تاع يشد لك ديورابل وبيان راك شايف انا مع الاول عباك باش نخلص 2 دورو وطارق يقول لي شري هادي وشري هادي عباك انا شغل واعره شوف ميت عباك انا حاب نشري هادي فوالا هاداش قلت لك شغل ما نقدرش صحيح سي اكزاكتومون سكو جو فولي واش عرفت اختي الناس يجي لك يقول لك يا اخويا انا نشري صاك دو كوشاج نستعملو خطره في الشهر
لو كان تخرج خطره في الشهر كان تاخذ خطره مي بصح صافي كوشاج كنت تشوفهم جهه واحده اخرى يا خو هذه جنازه هذا عرس هذا خرج ترى ما في الطوموبيل اون سي وخرج جامي في ما تبات في الطوموبيل تبات ساك دو كوشاج كوشاج قاعد راك معايا ساكادو 60 لتر الفوق يا سيدي 60 لتر ميم تروح فواياج تروح لبلاصه انا من داك ندير فيه السلعه يا اخو نفد السلعه فيه نشري زعما دي تيشيرت ولا نرمي اسمه الكونسومات تاعي في التيشيرت وراني خارج تما سي كيك شوز دوتيل يا اخو يوسفول لا ماشي حاجه زعما عندك فريمون تخليها الصباط هذا الصباط اسمه الصباط تاع بيفواك وروندوني ما كاين بليزيور تيب كاين بليزيور تيب مي الصباط هو البلوز امبورطون فيهم كاع حنا واش قلنا معلو قلنا ساكادو صاك دو كوشاج والصباط تقدر تخرج بهم في ثلاثه هاد ثلاثه تخرج غير بهم ما تسحقش تخرج ديجا لي بروفيسيونيل شرعبك انت كيفاش تطلع للبيك تولي تمشي معك ساكادو تاع 120 لتر ومن بعد تعاود تولي تهبط علاش الماتيريال تاعك صغار يبدا كومباكت والله فوالا يولي كومباكت وتولي عباك انت واش تسحق راك خارج زعما دوك اليوم كيما خرجنا حنا درنا بيفوك تاع 2 جور بيفوك تاع 2 جور عبالنا واش نجيبو كنا حنا نجيبو عبالنا بين نجيبو الماء نجيبو كدا حنا وشنو من داك تعرف حنا انا واش كاين ماتيريال نحب نجيبو معايا مي حنا واش رانا حابين نلحقوا انا حابين نلحقوا العفسه سيك نخرجوا هو لو بوت تاع بيفواك تخرج بالبوا الصغير كاع يتقدر عليه وشنو لازم يكون كلش تسحقوا فهمتني فوالا تما كلش كيك شوز دوتيل وكذا عندكم بعدا دو بريفونسيون لا كاين عفايس انديسبونسابل ثاني سي الكوطو ديالك مي كيما كنا نقصروا الناس ثاني ما على بالهمش يقول لك انا نرفد معايا موس وكابا يحبسوني لابوليس باراج ينحوه لي شوف هو هذه لازم كونفيرمي هو كاينه اون لوا وقيلات على موس ما ديباسيش كادوا وكي ما ديباسيش نورمالمون موس كادوا دوك يجي طارق الى ليغال علاش كي تضرب واحد علاش كو مورتالو شنو القلب لو كان ضرب واحد القلب والكوطو ما ديباسيش كادوا ما يقتلوش يضرب بصح ما يضروا تقدر دونك ابري سا ديبون مام طيح في بوليسي زعما يحب يدير فيك سكاره ولا اجا داك الكوطو كاباب يدير لك بروبليم كبير فوالا حنا هذا هو البروبليم تاع بلادنا يا فوالا على خاطر كوطو دوكا عندك من عام ل5 سنين حبس سي صا وصا سي ان بروبليم سي ان بروبليم كبير اون ساشون كو الكوطو سي ان اوتي لوتي لو بلوز انديسبونسابل فوالا انا دوكا هكذا رميني بلا لا خلي لي الطرب تاعي برك طرب كوطو نقدر نضربها انا سمانه هذا هو التريك يا الكوطو شغل سي انديسبونسابل دونك حنايا مام لا الشاقوره ثاني لاش ثاني بروبليم بصح كاين عفايس حنا واش ولينا نفيقوا لهم فقنا لهم سيك حنا انت باغ واش انا عندي واحد الكابا فيها كاع هاد لي تريك صغار اللي كاباب يتبحروا لي مع الحوايج وعلى بالي انا زعما راني تحت اون ولا كان لازم نجبد الكوطو ديالي حاجه حصلت لي ولا لازم نقطعها كوطو او بعيد راك فاهم مي بصح انا واش نديرو داخل بوشيطه هذيك لابوشيط نديرها داخل من تحت كاع في الصاك ديالي باش ما يمد جا البوليسي تقول له قال فوالا صحيح نقول له حبيبي فوالا تسمى لو كوطو تاعك ما تمشيش وحدك ماشي وحدو راك مع الماتيريال تاع باين واش راني حندير مانيش رايح زعما نكريسي عيب فوالا سي تو افي نورمال كاين شوف كاين ناس من داك ميم لي غارد فوريستي كيجوا يلقاو عباد يميزوا يا خو حنا اون فا با سمونتير يا خو حنا في بلادنا يا خو كاين بزاف هذيك لا شغل يتعامل معاك بلي فيزاج بلي فاسياس سي تو افي نورمال يا خو باسكو حنا في بلادنا شغل لا غالب دي فوا صح ماشي نقول لك سي اون سيونس اكزاكت ولا دائما هكذاك 100% مي لا غالب حنا يا خو سي صا كسوا لي لا بوليس كسوا لي كامل هاد العفايس لا غالب يا خو يميزوك كي تكون هكذاك حاجه تما طابا دو بروف ولا موس كي يشوف عندك موس باينه لي وليد فاميليا فوالا باينه لي زانتونسيون تاعو باينه لي يدير يجي كومبي بلوتو يبيفواكي بار او بي راك شايف تما باينه شغل سي با حتى وين انا بابا كان يفد مع طازر في طونوبيل ويحبسوا لا بوليس ويلقاوه دايروا هنا في طونوبيل في اسمه هذاك العفسه تاع الباب كان دايروا تما يجوا لا بوليس شنو هذايا من يخزروا فيه يشوفوا بلي انسان كبير خدام لا بلا مش كاين يا خو لي زاغريسيون واحد الوقت نحكي 2004 2005 كل غير يمشي بطازر اختار عباك واش داروا له كان يمشي بطونوبيل سركاله ويهضر في التليفون كانوا عنده هذوك لي فليفون هذوك تاع موتورولا تاع بصح والله جاز واحد موطو سكوتر فيسبا راك شايف فيسبا نحاه له بابا انسان كبير يا اخو شو حيت يحبط يجري موراه وواحد دوزيام فوا حبوا يجريسيوه تماك قال لي ما كاش كيفاش طازع يجريسيونيش انايا دونك سي سا مالوغوزمون يا اخو سي سا هادي بلادنا يا خو سي لا غالب يا تو با شوف حنا انا بصح انا ماركيت حاجه ماركيت باللي
لا كولتور كونفيتوري لا كولتور تاع البيفواك بدات الناس تدخل بدات تدخل. انا البارح ديجا شفنا عيبات كانوا هابطين لتحت واقيله من الجهه اللي منها. انا شوف شاك فوا مع ماتيريال شفتهم. انا شاك فوا كي نروح ندير بيفواك يا خو سي تري رار باسكو بون انا ما نروحش بزاف بلايص ايزولي ما نروحش بزاف بلايص ايزولي. عندك تيك جده لا ديرني فوا تاني تيريت سيتي بيريود دو ريفيون بصح كل ما نروح ندير بيفواك نصيب عباد اخرين دايرين بيفواك. وانا هادي صام في بليزير دون السونس وين شغل تشوف بلي ما تحسش روحك شغل راك تشوف بلي تي با سول يا راك شايف تي با سول في هاد الحكايه باسكو بيفواك يا خو حنا اون في باغ بور بليزير راك شايف. وتشوف بلي في الجزائر كاين بزاف عباد يا خو. شوف باك لونتوراج تاعنا يا خو لونتوراج تاعنا لو كان ماشي لو كان ماشي نتا باغ اكزومبل بصح انت في لونتوراج تاعنا في السيركل دامي تاعنا انت اللي جبت فريمون هذاك لو بلوس تاع قال ليكيب راني نروح راني كدا وراني كدا صحيح كل واحد ينفلونسي صحيح دوك كل واحد ينفلونسي بصح لو كان ماشي زعما باغ اكزومبل انا جام صا دوبي تو بتي جام صا راك شايف بصح لو كان ماشي زعما انت جوغي با زعما ديكوفير باللي فينالمون صح يا خو صافي اكزاكتومون شغل صافي راك شايف. انا يما صافي نخرج دايره مازالها مسكينه دايره في بالها باللي زعما تقول انا رايح الجبل تقول لك الارهاب فوالا كانوا يا اخي كاين باز ميليتير هنا با كاين اللي قال سورتو هاد لاصون يا خو اللي تري بيان ميتريزي هذاك جورجورا بروتيجي من اليونسكو اليونسكو اسمه اليونسكو باتريمون مونديال اليونسكو بروتيجي من اليونسكو نو باش تشوف تما شغل دي زرب لهنايا فايتين 500 سنه على بالك والله كاين دي زرب لهنايا كانت كاينه وحده غير كيما طيحوها لارمي ما يسحقوا لا حتى بابارامون ولا غيسك ولا شافوا فيها ريسك كبيره اخو كبيره فيها واحد كبيره في واحد 10 متر واقيل ولا والله اخويا كانت محطوطه هنا كي شفناها مقسومه على زوج نفهم ماشي 10 متر شفناها هذاك شغل تصور مع هكذا شايفها دونك فوالا يا خو شغل سي بيان عجبني اش خزرت فيه دات لي ماشي 10 متر صافي شغل اسمع هذاك البروبليم تاعي سامر واش نقول له زعما نقول له يقول لي زعما شحال بلاصه هذيك هي قريبه يا 5 مينوت دو مارش صحابنا راح يشوفوا البودكاست هذا يا شريكي يفون كونفيرمي الدير تاعي تمشي واحد 20 مينوت هاك 4 سوايع اولي تما تمشي واحد شحال واحد 100 متر لا زعما نقول لك واحد 4 ونص شحال راهي 3 واش بيك 20 مينوت كيم وي 14 انا يما كديرها لي بزاف اي اسمع ارواح انا سحقاتك هاي الزوج شحال هاي 12 يا خو هكذا يا خو مينيميزي باقي راح معاهم يا خو باش يشوفهم راح يعاونوهم واقيلا. واش قالوا سيد قالوا باه جا لنا واحد السيد حب يفتح لنا لاطون قال له اسكو واش صافا مدخلكمش الماء قال له ماشي يدخل علينا واحد حب يدخل لنا جو بونس با يا خو ما بالك ماشي موالفين وسمعوا دي بغي بيزار اصبر نجيب الكرده ديالي بس دي فوا كي تسمع دي بغي صح يفي بون الكالم يا خو خلوي راك تفيلمي ياك تيماجيني دي يا خويا بريمي بودكاست في لا ناتور لا كولتور صافي توزق هذا تيواواطي تاع بور لي كونيسور اللي كنت تسمعوا فيه تيواواطي تاع تيكجدا تيواواطي تاع تيكجدا ما عندوش لا غالوب يا تيباتباتي يا تيباتباتي تاع تيكجدا ارلي تيبرليو نو يا خو ماشي كان انا كيسكو جو فولي دير من قبل سي كو جو سي كاين بزاف عباد يا خو في الجزائر يحبوا البيفوك ما على بالهمش ما على بالهمش اصلا بيصير فيزابل ما على بالهمش اصلا بلي اسمها بيفوك اكزاكتومون انا خويا باك ياسين نهار اللي قلت له بون صافي كيلكو زاني صافي 3 زون ولا قلت له حنا عندي بيفوك هاد اسمعنا قال لي شبيك قال لي ربي شافيك بديت تسخر بيا قلت له بيفوك يا خو قلت له تو بيفوك شغل فوالا تو établis un campement يا خو dans un lieu assez sauvage راك شايف و فوالا تيساي دو سورفيفر هذه هي. كاين بزاف الناس يا خو اللي انا كيما دوك انا جو مي كونسيدير با دو تو كوم ايتون ان برو شوف انا هذاك معاك ومع طارق يا خوني لا كيف جيسي نتعلم لو ماكسيموم شوف لي بروفيسيونيل بلا اللي عندهم بلايص صح ايزولي فوالا انا جنب بوشكرافت انا بشوف يا خو انا بلوس سي سوفاج ميوزي فوالا هما يديروا بوشكرافت هما عندهم مام كي تخرج انت خرجت الكوطو تاعك ولا لاش ما يهضروش معاك تروح لي زيتازوني نابورت كال بي
ما يهضروش معاك، اختبرهم بلي سي انديسبونسابل. انديسبونسابل. انت رايح للغابه ما ديناش معانا سلاح ولا مدينا معاك الكوطو تاعك لازم يمشي معاك. فوالا نروح للغابه مانيش رايح ما باليش. وما حنا ما عندنا بالك بلي قانونيا ما عندكش الدروه تقطع الحطب وما عندكش الدروه ترفد الحطب من الارض قانونيا، على خاطرش قانونيا هنا في الجزائر قانونيا ما عندكش دروه ميم الحطب في الارض ما تقدرش ترفدو. الناس برك حنايا ما يهضروش معاك. مي باش زعما لو كان جينا نطبقوا قانون زعما في الجزائر والله ما تقدر ترفدو. باش يقول لك ملك تاع الدوله وما تقدر عندكش دروه ترفدو. نو هنا تشوف بصح بلي كاين كاين دي بروبليم، كاين دي راك شايف ما سي با لوجيك. كاين دي ديفيكولتي، دي فيد يا خو مي تبغى بيصعبوها بك بصح صعبوها بك. على بالك لو كان شوف لو كان البارك هدايا زعما يجوا ينفيستيو فيه الدوله ويديروا فيه بلايص زعما قال من جهه كوتي تاع لي فامي وكوتي ماشي يقول بلي زعما هاد البلاصه ماشي بروتيجيه. وشنو قال بلي اسمع زعما طوموبيلات لو كان يجوزوا ما يديروش الحاس ما يديرش الغناء بزاف خاطش كاين ديجا عباك هي عباك بلي كاين هذوك اللي يدخلوا لي زانيمو اللي يدخلوا ليبرناسيون اللي يديروا ليبرناسيون يسون علاش من داك تجوز على بلاصه في الجبل مكتوب فيها انتردي دو كلاكسون. كاين في كندا كاين واحد البلايص في البلايص كي طاح هكذاك زعما دي واحد البلاصه اسمها مون ترومبلون سي شغل جاي واحد البارك ناسيونال كبير يقول لك سيل فو بلي اوتيليزي فو فران موتور راك شايف باش كي تفريني ما ديش الحس تاع الفران باك تما كلاكسون نون بارلون با. حنا البارح عباد جايزين يطبلوا ويعيطوا ويسوقوا هما مربيين يا خو سي سا التروك هما على بالهم هما يصاف كو شغل سي كيك شوز كو ماشي حنا ما نعرفوش لي برانسيب يا خو حنا خاطينا شغل حنا كونترير هو يقول لك كي راح تو فا تيزولي يا خو في تيكجدا ولا في كالكو بار هكذاك يقول لك سي لوكازيون باش انت ديفولي. لا هي لو كان ديرو بلايص في لافيل وين ديفوليو كي تولي تجي لهنايا كيما حنا نحبوا نكالميو روحنا. انا واش كنت نقول لك مقبل سي انا جو مي كونسيدير با دو تو كوم ان برو بصح وشنو جام بيان انا نحب كي نوض الصباح جو برون مون كافي يا خو في هاد لا فيو في هاد لاك شايف انا سي سكو جام يا والله راك شايف انا نحب الكالم هذاك يا خو تاع هذا تاع بليزير راك شايف سي صا انا سي صا كو جام سي ابخي مع الوقت يا خو واحد يديفلوب سي كومبيتونس بيان سور بلو تكبر في الاخر بلو ماذا بيك تروح دي زوندوا ايزولي اشاك فوا تخرج تولي تعرف واش خصك. عباها مقبل قلت لك هذوك ثلاثه لازم بصح من بعدا لقيت اصبر شو لازمني بلاصه نطيب فيها فوالا راه ملتي فونكسيون 3 زونا هذيك ومن بعدا لازم لي عفسه نشعل بها النار بريكي يطفى الريح تدخل تلقى لي زاستوس كيما حنا باغ اكزومبل بون هذه تاع عباد اللي يعجزوا واش نديرو الخطن تما ما عاد تقول بلي صبر تشوف كيما واحد الخطره خرجت مع واحد الجماعه واحد صاحبنا تعرفوا انت السيد قرصو سكوربيون وهو قاعد كالم بصح العباد اللي كانوا معنا اصبر شو نوضو طوموبيل ندوه تدي على 2 تاع الصباح عباك الظلمه ما تشوف والوش العباد البارح كي جوزوا علينا بالطوموبيل تحت في هذيك الطريق ما تشوف والو تشوف الضو ديالو يمشي بلا عقل يمشي ديس ما تقدرش تشوف دونك سي سا بعد تماك شفت بلي لازم لي بوت دو سيكور فوالا شايف تماك لقيت بلي كاين واحد لاستيس حنا واش نديرو قطن كيما انا ديما كنت نعرفها حتى البارح والله ما كنت نعرفها قطن فازلين وغمس القطن هذاك في الفازلين راك شايف وخليها تلعب لداخل لا تقعد 5 مينوت وهي شاعله تما انت هذيك لو بوا الصغير هذاك كيكون اش البارح كنحطه بنشمخ وشعلت كاين عبد الحق ثاني صاحبنا عبد الحق كيفاش يدير لي جين قدم يقطعهم مرصوات هكذايا يغمسهم في الزيت والشحم ويديرهم في الباطا هو يخرج بزاف لا يخرج دونك واش يدير يخرجهم يخليهم في الباطا باك فايحين يشعلها يخلي لو بو تاعهم خارج من الباطا ناشف يشعل لو بو هذاك تلعب تريح واحد 10 مينوت وهي شاعله وما ملحطب هكذا علاش حنا كيشعلوا النار نديروا حطب صغير مويه كبير وكبير فوالا هذاك انت تولي الصغير هذاك ما تحتاجوش خش صعيب باش يشعل والمويه ما يكون مشمخ كدير له العفسه هذيك ينشف يشعل لك لي موراه ولي موراه يشعل لك لي موراه وهي رايحه ومن بعد تولي تدخل انت تولي تقول كيفاش نطيب النار كيما انا البارح واش قلت لك البارح قلت لك انا كاين بزاف عفاش راح نبدلهم في لا فاصون تاعي لا فاصون كاش نطيب البارح كي طارق بدا يطيب لنا شتا باللي انا شوف 4 سنين وانا نخرج كنت غلط هي شغل كاين سي دي تروك ادابتي فوالا شاك تروك ادابتي حنا كي كنا نخرجوا
كي كنا نخرجوا توجو كنا نخرجوا في الاكستريم بزاف انا وياه دوك شغل دائما تلج طومبات خطره واسمو عبد الحق عيط له قال لي واش قال لي تاع تيكجدا راهي المهم نروحوا كش بلاصه في تيكجدا ولا نشوفوا كش سبورت جديد قلت له قال لي بصح بياماس قلت له كيفاش بياماس بياماس بيلتا ميتيو سبيسيال قال لي بياماس على بالك قلت له على بالي قال لي نورمال بترونسبور الله يربح الله غير جينا وقش فيت لها جينا هذيك مش هذيك تاع كنت لابس كاوي مور الاخر قطع لي طحت تكركبت اسمع كيما هاد البلاصه هادي تولي هاد لي روشي ما تشوفهمش انت تدخل رجلك لداخل تزلق وجبت هاك شغل هكذا واحد بلاصه صغيره في ساكادو تشوف واحد هكذا كتله ساكادو وندور شغل تاع لي ميكيا هذيك تاسكي بدا بصح عبد الحق يمشي يا اخو انا ما نقدرش البارح هبطنا انا وياك جبنا نحطب شحال ساعه اللي تربطنا هنا باك تصرعت ما قدرتش خو شباك امبوسيبل اما انا جنب بيان مارشي يا مليحه كي تمشي تلحق الان سبوت شغل دايرين روندوني ياخذ اكس كيلومتر ولا شي با كومبيان تلحق الان سبوت يا خو بون تكون ليجي بصح ليجي لازم تكون تلحق الان سبوت دير البيفواك تاعك لو لوندومان ولا سور لوندومان تعاود دير لو ميم تراجي يا خو ملاح ولا غير سي بيان احنا بدلنا كاميرا كانت عندنا سوني اسي 1000 دوكا جبنا سوني جي واسمه باناسونيك لوميكس راك شايف انتيك مليحه مام هكذا هي هذه لوميكس شويه بك في الظلمه هذيك السوني اسي 1000 فيها لي زو تاعها طالع فيها ما مليحه هذه شفتها لي قد منها كبيره اخو شابه سي بال كاميرا مام يا اخو دوك راني نحب ندخل علاش هادو ما فيهم لي ميكرو لانس لي زوبجيكتيف هما اللي غاليين في الكاميرا هادي لي باغ اكزومبل انت عندك اوبجيكتيف كانون 24 ملم زعما 1.4 اكزومبل تلقاه زعما باش شحال يدير تلقاه يدير 10 ملايين بصح هذه تاعي يدير 2 ملايين ونص سي لو ميم ريزولطا فهمتني فهمتك فهمتك سختام ومن بعد مع الوقت كي تزيدوا صحتوا ليه تما لا من بعد شوف انا شوف 4 سنين ليك جبنا ماتيريال بعد ما الماتيريال لحقنا الماتيريال تاع التفيلمي دوك لازم كاين هذاك محمد ابراهيم جمال طالب ابراهيم تعرفوا ابراهيم جمال طالب هذاك اللي يدير لي فلوغ ودار الفيديو تاعو هذيك تاع الكاميون راح انت من راس الجي كان واحد صاحبي خوه معاه يدير معاه كيفاش معاه هو عنده صحابه ثاني راك شايف هو صحابه تلاصقوا يخرجوا كيف هذا صاحبي واحد مخاوته معاه راك شايف عنده الريزو عنده الريزو موبيليس احنا ما عندنا والو عنده الريزو طارق هاي صوني تليفون عندي دو بوس جيزي والاخر والله ما عنديش جامي جيت هنا وكان عندي الريزو انا جامي درت بيفوك وكان عندي الريزو كلكو سوا لو اللي نروح له دونك سي سا اش دو غار وسكي بيان في البيفوك ثاني يا خويا تتعلم دي تكنيك دو سيرفي اكزاكتومون تحققهم في حياتك تحققهم في حياتك بون ماشي نقول لك شغل سي دي تروك شغل صح انديسبونسابل مي لو كان كش نهار بعد الشهر صح زعما تو تروف دون اون سيتوياسيون مرنكا ولا ايماجيني في غير هابن باغ اكزومبل جهاد شغل سي بون ما قدرش يجي خدام مسكين كان حاب يلا مبري ولا غير صح والله خدام في شوز بلايص ديفيرونت يا خويا ستارت هذه هي يا خو سيرتو مع الكوفيد حنا كوفيد كي اسمو بلان كونفينمون درنا بيفوك ضربنا يومين انا فالي انا شفت بيفوك تاع اليوم يا انا جي ريبري الترافاي باسكو كنت اون تيلي ترافاي جي ريبري الترافاي هاد السمانه في البيرو راك شايف معها السركاله تاع الصباح معها السركاله تاع العشيه معها شغل كي تريح ما تقدرش شغل كي تكون في البيرو لازم تكون برو اكتيف دائما راك شايف تما ملاح يا اخو في الديبي تاع الخدمه هكذاك مع لا ريبريز فان ليتي واحد حنا عندنا بزاف ناس يديروا بودكاست انا وياك نوفى معاك خاطش سمير اور العفسه تاع البيفواك هذه اليوم هضرنا على البيفواك وروندوني ايتو بصح سمير اور البيفواك عنده في الدومين تاعو لي تري انتريسون نزيدو نديرو بودكاست اخرى ولا افيك تري بليزير افيك بوكو دو بليزير يا سون في بليزير طارق راح ما ولاش يكون معاهم يعلمهم نورمال درنا انتروداكسيون تاعو درنا انا على راينا رايو هضرنا على راينا رايو والسلام عليكم ومعاهم لتحت كونوا دي نيوبيز بار كونتر كاين حاجه في البيفا كي تقعد على روشي سي با تري كونفورطابل تعوشت يا هذيك حفره شابه انت صح كي تفوت نص ساعه يا خو سي با تري ياك شايف او لا
او جا يا اخو اسكو تعرفوا هذاك واحد ليميسيون يا اخو اسمها مونستر جاراج شوف لها واحد سيد مطاطوي اسمه جيسي جيمس راك شايفه يفكرني فيها مشي دوك يجي تشوفوا يبان امريكان طارق اني يبان لي امريكان يا اخو ليك من بعيد شاو يبان يا يبان هذوك لي فور سبيسيال تاع الامريكان والله يا اخو سيلز يا اخو تاع على روتريت شوف على اللوطي شيان بصح شيان كان سميه شويه على هكذا كان شويه ان بو بلو بورطون كيف اخو واش بيه on va tous mourir ساتورن كيفاش نخلي لك بلاصه نو صافا واش بيهم واش كان بيهم جاهم واحد البارح في الليل ولا غير سالي وي سون سيرتان بيدهم واحد البارح وي pas fait un peu le système. Ce qu'il faut pas faire pour éviter la merde. لا بصح جاهم امبارح في الليل إذا جا عندهم علاش ما جاش عندنا جبل ديالك شايف سون با يومون كونتر بابا فهمتوا على احنا ما كناش نبانو تاني نو سي با سا وشنو هو عندهم سبوت شويه بيزار يعني با كو سا en fait من دا كانوا يديروا لا ميوزيك و tard dans la nuit ils parlaient à voix كانوا يعيطوا كانوا يضحكوا نو في راسهم جينيرالمون اللي يجوا هنا يكونسوميو المواد الكحوليه دي سبستانس اللي يديروا لا ميوزيك ويقصروا فور في الليل تما السيد هذا اللي في راسو كان سكراني فوالا يسيدي راهم وعلى راح لهم ديريكت وما جاش لنا حنا قلت له هذاك في راسو يروح ديريكت يسيح لهم لاطو يعني هذا كان شغل في راسو مصيري بلي راهم في حاله غيبوبه تامه هذيك باقي لي خرجنا درنا دي روند ما يهضروا معاه واش قالوا له ما تلاقاش حتى واحد سي صا باقي قلت لك اسكي سون سيغتان يا خو دوك جا لهم بنادم سي كي قالوا شكون كان يسيح الفلوس كان يسمع دي با هو كان مازال ما رقدش سمع دي با اون ابروش هما عندهم كاين لي روشي قدامهم شغل تاع كاين ليكو يعني لو سون يتومبليفي قال لي قاعد نسقس ونستنى شو كان قاعد وقف روحو غير شاف بلي واحد شكون قلت ما سمعتش الهربه مع بنادم قال لي با خرجنا قعدنا ندورو نحسو قلت له سي سكي فو با فير كنت بين 4 يريح وبين 4 كيف عندكم ان سبوت اللي عنده لي زاكسي باينين موراهم بروتيجيش ولا كا تما عندك اون فاس دو توا اللي يطلع لك اون فاس تشوفوا اللي يجيك من لا غوش تشوفوا اللي يطلع لك على دروات تشوفوا شغل تاع ريحو جروبي انت كي خرجت هكا واش راك حد قال لي لو كان لقينا قال لي كنت نقصر معاه تو لو كانوا 5 واش تقصر معاهم والله الاكس الاكس كلش يجيك واحد ما تقول لي شكون هو تسكر فيه لاطونط فيك بون يا فو سافوا بالاكس فور اودن alias Chakora c'est plus sur une bombe atomique c'est une arme de dissuasion ماشي d'utilisation dissuasion surtout l'attaque c'est la meilleure défense كنا نحكوا على البيفواك كيفاش بدينا احنا الباركور تاعنا قلت له حكيت له فوالا اون غرو يا خو انت تو لا انيسي دات له الدوده هو درنا الدوده يا هذه هي دونك انت ديريكتومون انت درت له الدوده يا فورمي دي جينيراسيون تاع هذه فورمي دي جينيراسيون بار كونتر جو شغل لك كيما يقول لك ما نكونفيرمي لكش يا خو لا كاليتي تاع لا جينيراسيون هذه لا جا on va un point de départ هذا سي لان دي ميور انيسيي اللي عندي باسكو سون انيسيي دور ماشي جوني انيسيي مي جوني ايجيكتي من الدومين شو جي لي ديسياد كاع دو الفير باسكو علاه البيفواك كيما كنت فاهم السيد دوكا اللي كان تحت يصرى له مشكل سي فيلوزوفي تطلع الجبل في بلاصه وين ما تسمعش الحاس ما عندكش بوليسيون سونور ما عندكش لا بوليسيون لومينوز تجيب دربوكه معاك نضربك بها على الراس خو حبيت دير الهامج تي بو الفير نامبورتو ولا تروح للجبل سبيسيال هذا واش كنا نقولوا من قبل اليوم والبلاصه اللي تقعد فيها دوك ها البلاصه هذه عندنا دوزنا فيها ميم سي اون افي حاجه اللي تترمى يا خو في الجيب في الشكال اللي يجيبوهم معنا نقي بلاصتك
هادي تاع النقا تنسي فيلوزوفي ودابور تربيه ومن بعد تولي فيلوزوفي. وكان الانسان اللي يجي يرمي موراه يخلي هكاك بولوي صافات شو تاع تقيني هذاك سي نورمال يديرونجيني. هادوك يخموك شغل كما كاش اون بروشين فوا ما مسحاب لا بروشين فوا اللي يجيو ريغولي ويجيو في الزبل تاعهم يقعدوا. يقول لك فوالا اكزاكتومون ما يقول لك انا المهم نريغلي صوالحي اليوم هنايا وخلاص. اكزاكتومون اليوم راني في الزبل معايا طلعوا حتى الفوق يا اخو كيما هبطوا مع عمر طلعوا فارغ هذا ما كان. احنا من داك الزبل ندو معنا حتى الباب الزوار يعني. بيان سور انا سكو فيت والله من داك عباك ما كاش بري بوبال يرفدوهم اختش علاش يجوزوا لنا ناتكم يرفدوا الزبل ما من داك ما يجوزوش ما كاش لا بوبال تلقاها معمره ما كاش ويك ترمي يزيد طيح سودو اذا كان الشتاء والريح توسخ خليه قدامك رفدو في حجرك. دي فوا كي طاح بلاصه هكذاك ولا غنقي ميم دي فوا ماشي زبل تاعي في سبوت هذيك راني فيه ولا غندير امتيرات. كاين واحد السيد عيطوا لك التليفون كاين واحد السيد اسمه القيد يا اخو تعرفوا القيد القيد عنده انستغرام تاعو اسمه القيد سوبرام يا اخو واش دار واحد القيد سوبرام يا دار واحد الكونسيبت تاع لي فيديو بزاف هايل اسمه فواياج لو كوست اون الجيري. راك شايف كيفاش دير بيفواك لو كوست في الجزائر شغل ما تسقامش كاع دراهم صح ما يهضرلكش هو على الماتيريال. احنا هادوش انا حابين عندنا بتي بروجي مع طارقيتو هذا هو البروجي اللي حاب نديروه سيك شغل نورو للناس كيفاش زعما وشنو زعما لو تيب تاع لي طونط اللي يشريه باغ اكزومبل زعما انت كيما شريت اون طونط شريت باش ديباني بها بصح انت ثاني على بالك واش كاين فوالا كاين الناس ما على بالهمش كاين الناس في بالهم يشري طونط تاع 2000 دينار خلاص الوغ كو كاين دي طونط يسوا حتى 100000 دينار. هي صافا مع كيما قلت انت بلو تخرج بلو تشوف لهم لي بروبليم فوالا بلو تو ايدونتيفي. ما يقول لك ثاني كاين عباد يشري مع طونط زعما اوتوماتيك كاين مام عباد مساكين يروحوا مام عند ديكاتلون وشوفوا كونسيي تاع لي كونسيي يقولوا دي هديه تاع 3 سكوند الوغ كو لو طونط باغ اكزومبل تاع 3 سكوند ما عندها حتى معنى تخرج في الشتاء اون 3 سكوند كلاتك راك شايف دونك طونط 3 سكوند عندهم ماشي هما عندهم دي كل وحده عندها شغل لوتيزاسيون تاعها الوقت الاخر لا سيزون تاعها لوندروا تاعها باغ اكزومبل هذه الفاشن بلاك في الشتاء ما تساعدش على خاطر ما تخليش لي ريون يو في يدخلوا داخل لاطون دونك تقعد بارده لاطون تقعد بارده راك شايف بصح في الشتاء ما تلقاش خير في الصيف تبدا في الصيف ما تلقاش خير فوالا بصح هذيك الخضره دوزيام هذيك تاعي هذيك الخضره مليحه في الشتاء علاش خاص تخلي لي ريون يو في يدخلوا دونك شوف انا شي طونط وبعد لقيت روحي شاري دوزيام طونط ونخرجهم في زوج وعفسه اللي كان تقلقني سيك جامي بيت فلاطون تاعي وحدي يا اشاك فوا يجي معايا واحد ما عندوش اون طونط اشاك فوا واحد الخطره ثاني عبد الحق هذاك عبد الحق صاحبنا حكينا عليه عاد كنا نبداو نحكوا على لي زافونتور تاعنا حتى الصباح مي سي سكي بيان جوستومون شايف بارمي لي زافونتاج تاع بيفواك عندك واش تحكي حبيبي عندك واش تحكي لي زافونتور غير هما بصح كاين حاجه يفو ايمي صاير لازم كاين بزاف اللي ما يحبوش تمرميد انا كاين عباد اللي كانوا اللي يخرجوا معايا من داك ما يقول لي زعما يجي معانا ولاش ما يتيستي ومن بعد يقول لك ما يقول لي ما فيهاش يقول لي وين زعما وين ندخل لي سانيتار وين زعما فوالا نو هي فو ايمي صاير هذه هي فو ايمي صاير لازم بنادم يحب الكونتاكت على لا ناتور يحب شغل ماشي يتمرمد بصح هذه حلاوتها كيما قال لك سي اون فيلوزوفي فو ايمي صاير tu peux pas obliger quelqu'un. حنا شنو حابين نديرو في البروجي تاعنا مع طارق سي كانوا حابين نورو للناس زعما هاد ليكسبيريونس هادي اللي ديناها حنا انت كيفاش زعما وشنو هو الماتيريال اللي تشريه باش في عاد ما انت تروح انا باغ اكزومبل عندي زعما 4 لي كوطو ولا 4 لي صاك دو كوشاج بصح نوتيليزي زعما زوج منها راك شايف علاش مع الاول كاين عفاس شيتهم بعد لقيت روحي بلي ما عندهم حتى معنى حنا راح نحي لكم زعما كاع هاد لو بروبليم هذا نعطيك ديريكت سوليوشن الشتاء هاوليك واش تشري الصيف هاوليك واش تشري هاوليك الوقت اللي ما تقدرش ما لازمش تخرج فيه هاوليك كيفاش واذا حبيت تخرج وحدك هاوليك زعما ايش دير تخرج مع العباد هاوليك وقتاش ما لازمش تخرج وحدك راك شايف ابيبري دونك سي كونساي براتيك فوالا دونك على كي تكون في الكومبون تاعك كاين كيما البروغرام اللي ديرو كي تكون في الشتاء وفي الصيف سي با دي تو باراي بيان سور في الشتاء لا بريوريتي ابسولي تاعك هو الحطب تقعد من الحطب وفي الصيف لا بريوريتي ابسولي هي الماء شغل يتقلبوا وتان كاين دي زاستيس كاين اللي يقول لك سيرتو في الشتاء انا معرف نبيفواكي في الثلج كاريمون درتها ميم سولو انا ديجا مي درتها تمام جامري بيان سي بصح انا نحب نكون بيان ايكيبي فوالا ميم بيان ايكيبي كاين يكون بيان ايكيبي ويدير غلطات فهمت كيما هو اون فوا ما باليش مع من راح
الاخر كان داير بونطالون ايطونش وهذا نو وهذاك افونسا في الثلج وداك معاه ديكو هو البونطالون تاع الجدل تعمر بالماء يسيغورجي دو ديكو تقاشر تمخو ولا كابيلاريتي تاع دخل ما داخل لي شوسور يبوفي بلوس ديبلاسي باسكو ميم لي شوسور تمخو والبرد صافي اتخ فاطل حنا اون برون بزاف لا 12 دوغري كنا على بالك حنا اون برون شويه لا ليجير ولا غير موان 12 مي عباك شنو قدرنا كاين دو طونط بتنا في طونط وحده معمقين بعضانا شريكي داخلين في دوك ساك دو كوشاج باش تفينا البرد كاين دي زاستيوس كيما العشاء في الشتاء فو با ديباسي 5 اور ديباسيش 5 تاع العشيه اتعشى وبعد واش يكون يجي من لورا يعني من بين 5 والمومون اللي تحت ترقد داير اللي تاع تري فيت عندك غير اللي هكا تيزان انتي ولا حاجه شويه تروك هكايا فاسيل ا ديجيري تيرموجيناز باسكو علاه لو كان تاكل في الليل جيت قبل ما ترقد الكور تاعك عنده دي بريوريتي يبعد كاع لي كالوري بور ديجيري هذيك لا باش يديجيري واش عنده في الكاش باسكو نتا راك راقد دوكو يابوندوني لي زيكستريميتي كي كونسيدير با كوم امبورطون انت كي تكون نايض على 5 4 ونص 5 تاكل العشاء تاعك يعني لو داني غون روبا تاعك راك حضور حتى 9 دي سوار كي ديجيري راك فاطن يعني كي تروح ترقد عندك اوتوماتيكمون لي كالوري تاعك يروحوا للغيشوفمون تاع الكور تاعك وما تسوفريش. واش بيك اش بيه؟ لا مازالوا لنا 2 مينوت برك مازالوا لنا 2 مينوت عجل واش تعمرت راني دايرها فول اتش دي تعمرت لا كارت ميموار دونك مليحه بعد الاخر لازم فول او لازم كاين عفايس كيما في الفيلم ميكينغ يا اخو كلش هذا شوف هذا البرانسيب هذا تاع ماتيريال ناس ما احنا كنا مقبلت كنا كان يقول لنا سامر بلي الناس ما يشوفوهاش انا انفستيسمون سي ان انفستيسمون انا لا بروميير فوا كي سقسيت طارق قلت له علاش نشري انايا صاك دو كوشاج ب 8000 دينار واش قال لي جنازه يا سيدي جنازه عرس ما تحوش بلاصه لا طونط كيف جنازه عرس وليمه منا تحت اونبان حبيت تقاري في الطريق تفسخ لاطون تاعك هكا راقد كاين ماشي كاين بزاف الناس ما عندهمش كيما قلت مقبل ما عندهمش ماتيريال ويا لا بروميير اكسبيريونس تاعهم في بيفواك يروحوا هكذاك تيري باك في الثلج بان بلي فا باي ميسا فهمت نكوبيوها يعطيكم الصحة. السلام عليكم. زعما كرهت. السلام عليكم. واحد زيدوا تشوفوا بالك هاد الايامات ان شاء الله على لو موا بروشان بالك نبداو هاد العفسه تاع لي فيديو ايتو ان شاء الله. ما مودا ما خرجناش ما درناش بيفواك صرا دي شغل دي بتي توتوريال هكذايا تاع كيفاش دير في دي سيتوياسيون وين حنايا انا كنت نلقى دي ديفيكولتي ياك شايف لو كان ما كنتش معاه ولا زعما ما نكونش مع واحد يعرف نلقى روحي ما باش واش ندير راك فاهم دونك سي صا يعطيكم الصحه ليكيب باي باي يعطيكم الصحه تشوس